فرحت قالت لي فضيل مايتي خويا ناس الباستي ويحيى يوسف السفيانة توفيق وناس التورني والله يا الافراح. قدير خويا المختارين ناس بني عبد السلام واي واي احمد النملة وناس الحنايا والله هي ملكة القلب ناس لمسان وجنرال. ما تعرفوهاش كيفية c'est normal ما تعذروهاش هواها تساكريفاي هاد الدنيا ما رحمتهاش. ما تعرفوهاش كيفاي c'est pour ça ما تفهموهاش هواها تساكريفاي هاد الدنيا ما بدلتلهاش. هاد الدنيا ما بدلتلهاش. هي الخطب ابو كعبان وصل العسكر حبيب وجواد نصر الدين سيد احمد خويا السقاي السقاي ورمزي الصغير سيد احمد بن كامل نعيمه. الدنيا واعرة كاع ما رحمتهاش ضربتها ضربه اللي ما تداواش. حتى الوالد وصرها ما كاش الفرحة معاهم كاع ما عرفتهاش. الدنيا واعرة كاع ما رحمتهاش ضربتها ضربة اللي ما تداواش. حتى الوالد وصرها ما كاش الفرحة معاهم كاع ما عرفتهاش. ما تعرفوهاش كيفية c'est normal ما تعذروهاش نواها ساكريفاي هاد الدنيا ما رحمتهاش. ما تعرفوهاش كيفية c'est pour ça ما تفهموهاش. يا لو كان.